ونحيح اليوم ونحيح اليوم والناري، وما يحضر لي القفه ديالي دابا، والله تنحيح في هاد المقاطعة برا. وفين هاد المقدم والمقدم؟ ودابا تحضر لي القفه ديالي. هاي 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 على السابقة، ياك ما نسيتي راسك، ياك جينا حتى لعندك وقلنا لك اجي تسجل في الحماية الاجتماعية باش تشد القفة ديالك، حيت كاينة السمية ديالك في عملية الإفطار ديال رمضان. قلنا لك اجي تسجل في الحماية الاجتماعية ديال السجل الوطني ديال السكان ديال الموحد، وكتقول لنا والله ما تسجل، ها ودفعت لنا السبانو. شوف غادي نقول لك من هنا ما بقاش ديك القضية اللي كدير كل رمضان، كدير ديك القضية كتجي عندنا هنا المقاطعة وكتشد القفة، وكتمشي للمقاطعة أخرى وكتشد القفة. دابا القفة ولات بالمؤشر، فهمتي؟ مبقاش ديك القضية ديال العشوائية، داكشي اللي كدير انت والأمثال ديالك، كتشد هنا وكتمشي لمقاطعة أخرى وكتشد. دابا الوزارة الداخلية دارت نظام جديد، القفة ولات بالمؤشر ديالها. هو المقدم صراحة كنت كنشدها هنا في المقاطعة عندكم هنا، وكنمشي نشدها في مقاطعة أخرى. ايوا صراحة جيتي انتي قلتيها لي باش نجي نتسجل الحماية الاجتماعية، ولكن انا راه ديك الساعة ما كاميش رمضان هذا. ايوا لقى معايا شي حل باش نشد القفة ديالي. ايوا دابا سي المقدم اشنا هو الحل دابا؟ قلنا شي حل دابا اللي نديرو باش نشدو هاد القفة هادي. بقى هادي يومين باش تفرق هاد القفة كتقول لي نلقى لك الحل. ايه السمية ديالك كاينة في كاينة في الاسماء ديال عملية الافطار، كاينة السمية ديالك تماك. ايه ولكن راه ما كايناش السمية ديالك في الحماية الاجتماعية ديال السجل الوطني ديال السكان وديال الموحد اللي في المقاطعة. هي كاينة السمية ديالك من الاسماء في الاسماء ديال عملية الافطار، ولكن ما كايناش السمية ديالك في الحماية الاجتماعية ديال السجل الوطني ديال السكان وديال الموحد. كنت سمعتي لينا وجيتي وتسجلتي في الحماية الاجتماعية، حتى انت غادي تشد القفة ديالك بحالك بحال دوك الناس اللي مسجلين في الحماية الاجتماعية ديالهم، في الحماية الاجتماعية، حيت حتى هما كاين الاسماء ديالهم في عملية الافطار، ولكن هما سمعوا وجاو تسجلوا في الحماية الاجتماعية وشدوا القفة ديالهم، ولكن انت راسك قاصح، انت اللي درتي راسك بعد ما نديرو لك. دابا السي المقدم هاد البيرو اللي كنشوف هو السجل الوطني ديال السكان ياك، وهذا ديال السجل الوطني ديال الموحد. ايوا نصحني السي المقدم باش نجي نسجل في هاد البيرو ديال السجل الوطني ديال السكان وديال الموحد، باش على الاقل العام الجاي باش نشد القفة ديالي بحالي بحال الناس. نصحني الله يعطيك الخير. ايوا دابا السابقة، دابا دويتي مزيان، دابا تكلمتي باحترام، حتى انا غادي نعاونك. دابا غادي تسجل في هاد البيرو هذا ديال السجل الوطني ديال السكان، من بعد ما تسجل في هاد البيرو كيجيك واحد الكود، كتمشي للسيبير كتعطيه الكود ديالك، وحتى العائلة ديالك، المرا ديالك، الوليدات حتى هما خص يتسجلوا باش يخرج لكم الكودات ديالكم كاملين، وديو من بعد ما يخرج لكم الكودات يجيكم الكودات ديالكم في التليفون، كدير الكودات ديالكم للسيبير، وكيخرج لكم واحد الاستمارة وكتجيبها لهاد السجل الوطني الاجتماعي ديال الموحد، ومن بعد يخرج لكم المؤشر، وديك الساعة غادي نقول لك اشنو دير مازال على الضمان الاجتماعي. والقفة السي المقدم نسيتيها ليا، السابقة تلفاتك القفة. المهم القفة كلامها العام الجاي ان شاء الله. دابا غادي تجي وتجيب معاك المدام والوليدات ديالك باش تسجلوا في هاد البيرو ديال السجل الوطني ديال السكان. من بعد ما تسجلوا كيجيكم الكودات ديالكم في التليفون عندك، وكديهم لمول السيبير، كدير مول السيبير الكودات ديالكم، يخرج لك واحد الاستمارة كتجيبها لهاد البيرو ديال السجل الوطني ديال الموحد. من بعد ما يخرج لك واحد الوسيط ديال موحد، كتجلس واحد يومين وكترجع لهاد البيرو ديال موحد وكيعطيك المؤشر ديالك، وديك الساعة كنشوفو واش عندك أمو تضامن ديال فابور ولا أمو شامل. المهم من بعد نشوف هاد القضية ديال المؤشر وغادي نشرح لك الإجراءات. القفة مشات حمادي، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله. حسن حولنا حنا المقدمين، حنا اللي كتجي فيها الضربة. والله إلا حسن عوالنا، لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم.